كل سنة وانتم طيبين. هنعمل مع بعض الفطير النهاردة، فطير الست العذراء والملاك. احنا عاملين الفطير مع بعض قبل كده، فانا عملته معاكم تاني النهاردة، وشوفوا بقى وقولوا لي ايه رأيكم فيه. فطير جميل. كل سنة وانتم طيبين، وانا بشكر كل اللي سأل عليا. وهنعمل بقى الفطير مع بعض وهنقول المقادير. معانا 2 كيلو دقيق، ومعانا كوبايتين سكر. طبعا الدقيق 2 كيلو، الكيلو بياخد كوباية سكر. فهنا معانا 2 كيلو دقيق، حطينا لهم 2 كوب سكر، كوبايتين 2. معلش انا كنت يعني مش قادرة اتكلم، فحبيت ان انا كنت اعمل الفيديو، فمعلش اعذروني. وانا بشكركم علشان خاطر انتوا بجد يعني سألتوا عليا، وكل اللي سأل عليا انا بشكركم كلكم، ويدوم المعزة بينا يا رب. هنا انا حطيت على الكوبايتين السكر. طبعا انا عندي سكر لازم ادوبه، فحطيت نص كوباية مية دافية على السكر. طبعا انا بدوب السكر بالمية الدافية، مية سخنة. فطبعا انا بدوبه عشان خاطر السكر عندي خشن، عشان ما احطوش في العجين يكون فيه حبيبات. هنا عندي هحط معلقة خميرة، معلقة وربع كده خميرة. فانا هعمل الخميرة طبعا. انا عارفة ان الخميرة بتاعتي كويسة، بس انا هعمل لها اختبار. يعني هعملها ربيها الاول كده، علشان كل ما اعمل الخميرة بره الاول وبتاخد حقها في الخمر بتديني نتيجة احسن في العجين. فانا هنا حطيت معلقة وربع كده خميرة فورية على نص كوباية مية. طبعا احنا حطينا نص كوباية على السكر دوبنا بيه، وهنا نص كوباية تاني على الخميرة. هنجهز الخميرة بتاعتنا وهنركنها على جنب، على اساس ان احنا نشوف الخميرة بتاعتنا. بس انا عارفة ان الخميرة كويسة، بس لازم ان انا بحب اعمل الخطوة دي، بتكون طبعا بتدينا نتيجة طبعا ايه احسن. فانا هنا هركن الخميرة بقى شوية لحد ما تطلع معايا الخميرة. انا طبعا حطيت معلقتين من السكر اللي في المية على الخميرة عشان السكر يتفاعل معاها. هنا انا عندي البيكنج باودر، هحط برضو نص معلقة بيكنج باودر على الدقيق. فالبيكنج باودر برضو بيخلي لي الفطيرة بتاعتي بتبقى حلوة وهشة وجميلة كده. هحط شعرة ملح، شوية ملح صغيرين. لازم اي معجنات بنحط ليها حبة الملح دول، بتبقى بركة في العجين. فانا عندي هنا حطيت يعني ربع معلقة ملح. فاقلب الملح مع البيكنج باودر كده في الدقيق. طبعا انا الدقيق ده نخلاه. عندي الكيلو الدقيق بياخد كوباية زيت. الكيلو الدقيق بياخد كوباية زيت. انا هحط هنا كوبايتين 2 زيت. يبقى احنا كيلو الدقيق بياخد كوبايتين سكر. الكيلو الدقيق بياخد كوباية سكر وكوباية زيت. انا عاملة 2 كيلو، حطيت كوبايتين 2 سكر، وعندي هنا الزيت ادي كوباية، وهحط تاني واحدة كمان كوبايتين. معلش انا غبت عليكم فترة كبيرة وكنت تعبانة شوية، بس بجد انا عرفت قد ايه يعني المعزة بتاعتكم وكل اللي سألوا عليا. انا بشكركم كلكم، بشكركم على محبتكم وغلاوتكم بجد يعني. هنا انا حطيت الزيت. طبعا انا ايه بسيت الدقيق بكوبايتين الزيت لحد ما الدقيق اختفى كله في الزيت، والزيت يعني غلف كل الدقيق. عندي الخميرة هنا ما شاء الله، بصوا الخميرة بتاعتنا جميلة جدا. طبعا الخميرة هنا جميلة واشتغلت حلوة اهي. فهنا انا كده ايه هنعجن بقى الفطير معانا. هنا المية اللي انا حطاها على السكر، نص كوباية السكر، نص كوباية المية
مع الكوبايتين السكر. طبعا انا حطيت الميه اللي انا خدتها، نص كوبايه الميه على السكر، والنص الكوبايه اللي انا حطيتها في الخميره ادي كوبايه، حطيت تاني كوبايه عليهم وكملت العجين بيهم. يعني انا عندي الدقيق خد مني كوبايتين وربع تقريبا. فانتي برضو حسب الدقيق بتاعك وحسب ما ياخد الميه. بس انتي تاخدي الميه اللي فيها السكر الاول وبعد كده والخميره، وبعد كده بتكملي ميه عاديه، بس بتكون الميه فتره. هنا العجين قعدته يعني ايه، انا قلت يقعد ساعه، انما الجو حقيقي كان حر جدا فما قعدش، ملحقش يقعد الساعه، فخد معايا وقت بسيط. حسب ما يتضاعف الحجم معاكي العجين بتقطعيه بقى كده. هنا انا بدهن الصاج، دهنت الصاج بتاعي وجهزته. انت لازم تدهني الصاجات بدهنة زيت كده علشان الفطيرة عندك لما تحطيها ما تلزقش في الصاج او في الصينية عندك. فانا دهنت الصاجات كده وجهزتها. ويفضل ان انت تخبزي الفطير اللي بيكون عليه سكر وزيت. السكر بيحمر بسرعة، فانت يستحسن ان انت تسويهم في حاجة ألمونيا، ما يكونش الصاج عندك خفيف هيتلسع منك ويتحرق. فانت ما تسوي في صاجات او في صواني ألمونيا بتستحمل اكتر. شوفوا بقى العجينة معايا جميلة ما شاء الله ازاي، خدت حقها طبعا في العجين. اديتها طبعا عجن بتاع يعني بتاع 10 دقايق وخليتها العجينة يعني مش يابسة ولا طرية قوي. هنا انا بقطع قطعتها انت حسب ما انت بقى عايزة الحجم اللي هتقطعيها عليه. هنا انا هحشي الفطير بتاعي، هحط فيه جزء بتاع ده زبيب. انا قبل كده كنت عاجنة الفطير بالزبيب، حطيت الزبيب على الدقيق. انا المرة دي ما حطيتش الزبيب في الدقيق، لان انا هعمل جزء من غير زبيب وجزء هيكون فيه زبيب. هنا انا قطعت كل الفطير بتاعي وبسيبه على بال ما بقطع كله، وبعدين لو عندي ختم بختم بيه. بس انا الختم ما طلعتوش الحقيقة، فانا ببططها كده حسب برضو الحجم اللي انت عايزاها تكون الفطيرة معاكي رقيقة بتبططيها اكتر. عايزة الفطيرة معاكي بتكون مليانة كده وفيها بركة كده، ما ترققهاش قوي عشان تديكي الفطيرة يبقى قلبها حلو كده، تكون الفطيرة كده فيها بركة. فانا هنا ببطط الفطير، بططته فردته شوية وما تخلوش ملزوق في بعض قوي عشان لسه يخمر معاكي شويه. هنا انا سويت على درجة حرارة 180 درجة. طبعا انا كنت يعني مولعة الفرن قبليها بمسافة ما العجينة عندي خمر. دخلت الصاجات بتاعتي، ولعت من تحت. طبعا انا عندي الفرن فوق وتحت، يعني السوا انت تاخدي بالك منه، لو لقيتي من تحت استوى والوش لسه بتفتحي الشواية عليه شوية وبتلفي في الصاج معاكي وتخلي ايدك موجودة على الصاج على طول علشان يديكي اللون موحد. وده كانت التسوية بتاعتنا. ويا رب يكون كده الفيديو كده عجبكم والفطير بتاعنا عجبكم، وكل سنة وانتم طيبين والست العذراء تحافظ عليكم